بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات القناه ديالنا سولو اس في تي. اليوم عندنا ليبيسود 5 من ديداكتيك ديال الاس في تي، وغادي نحاولوا نهضروا فيها على لي كونفلي سوسيو كوغنيتيف ولا ما يسمى بالصراعات المعرفيه. دونك سبق لنا وحطينا واحد المجموعه من الفيديوهات هضرنا فيهم عنا تقريبا 4 الفيديوهات هضر اللي سبقوا. دونك هذه ليبيسود 5، هذه الحلقه 5. الحلقات الاربعه اللي سبقوا هضرنا فيهم على الكونترا ديداكتيك، هضرنا فيهم على لي ريبريزونطاسيون اي لي كونسيبسيون، هضرنا فيهم على لا فورميلاسيون دان كونسيبت، لي تراب كونسيبتويل، لا ترانسبوزيسيون ديداكتيك. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على الكونفلي سوسيو كونيتيف او لا الصراعات المعرفيه. على اساس باقي الفيديوهات ان شاء الله غادي نحاولوا نحطوا فيهم مواضيع اخرى. اذا شنو كنقصدوا بالصراعات المعرفيه، وشنو هي هاد الصراعات المعرفيه، وشنو الدور ديالها في التعلم الى اخره. دونك لي بروغرام دي سيونس de la vie et de la terre vise le développement des compétences indispensables à l'intégration de l'apprenant dans son environnement. C'est-à-dire que هاد البرامج ديال علوم الحياه والارض كتهدف لتنميه الكفايات. هذيك الدروس اللي كانوا والبرامج اللي كاينين ديال الاس في تي، الهدف منهم شنو هما؟ هو ننميو واحد الكفايات عند المتعلم اللي يخليوه ينخرط ويندمج في الحياه وفي المجتمع ديالو. دونك l'objectif de ces compétences c'est permet à l'apprenant d'être intégré dans son environnement. Donc on pose la question principale, c'est comment on peut développer ces compétences chez l'apprenant. C'est-à-dire, quelles sont les méthodes ou bien quelles sont les approches qui vont nous permettre d'acquérir ces compétences, ou bien qui permet à l'apprenant d'avoir ces compétences. Alors, كيفاش ممكن اننا نخليو المتعلم يوليو عنده هاد الكفايات؟ اذا تو سامبلومون لا ريبونس الجواب واضح. باش ننميو الكفايات تيخصنا نديرو واحد المقاربه بالكفايات، وهاد المقاربه بالكفايات دونك لابروش بار كومبيتونس عطا تت كومون دايش كتخلي المتعلم هو محور العمليه التعليميه التعلميه. بمعنى المتعلم يبني تعلماته، وبالتالي فاش كنقولوا المتعلم يبني التعلمات فالاصل ديال هاد النظريه او ديال هاد المقاربه بالكفايات. اذا الهدف قلنا باش نشيماتيزيو، قلنا هاد الاس في تي كتبغي تنمي واحد لي كومبيتونس. البرامج ديال علوم الحياه والارض، لي بروغرام دي سيونس لا في لا تير فيز لو ديفلوبمون دي كومبيتونس انديسبونسابل. بغينا المتعلم يوليو عنده واحد الكفايات ضروريه باش يندمج في الوسط ديالو. باش ننميو هاد الكفايات دونك كومون ديفلوب سي كومبيتونس بار ان ابروش دو كومبيتونس. وفاش كنقولوا ان ابروش دي كومبيتونس c'est-à-dire que quoi c'est-à-dire que c'est l'apprenant qui construit les connaissances. المتعلم هو الذي يبني تعلماته، المتعلم هو محور العمليه التعلميه. دونك هو لاكس ديال l'axe des apprentissages. Donc, pour développer les compétences qui vont permettre aux apprenants d'être ou bien de s'intégrer dans son environnement, il faut travailler par une approche par compétence ولا المقاربة بالكفاية. Donc, قلنا lorsqu'on parle d'une approche par compétence, c'est-à-dire quoi? Directement, on veut dire que c'est l'apprenant qui construit ses apprentissages. Comment on dit ça? C'est à partir du fait que une approche par compétence découle de la théorie d'apprentissage constructiviste ou bien socio-constructiviste. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que هذيك لابروش، هذيك المقاربه بالكفايات عندها واحد المرجعيه نظريه او مرجعيه في علوم التربيه، وهي اولا مرجعيه في نظريه التعلم. المقاربه بالكفايات عندها مرجعيه في نظريه التعلم، عندها مرجعيات فلسفيه، عندها المقاربه بالاهداف عندها كذلك مرجعيات نظريه الى اخره.
فبالنسبة للمقاربة بالكفايات عندها مرجعية نظرية اللي هي لا تيوري d'apprentissage constructiviste البنائية et c'est-à-dire quoi constructiviste c'est-à-dire que l'apprenant qui construit ses connaissances يعني المتعلم هو الذي يبني تعلماته مثلا comment ça donc il libère ou bien il déclare ses représentations il déclare ou bien il construit les situations de problèmes ou bien il propose des hypothèses, il propose des expériences, il propose donc il est toujours l'axe de toute cette opération d'apprentissage. مفهوم؟ إذا المتعلم تيكون دائما هو محور العملية التعليمية التعلمية في المقاربة بالكفايات. علاش؟ لأن هذه المقاربة بالكفايات هي مقاربة عندها مرجعية نظرية في نظرية التعلم، وهي النظرية البنائية أو النظرية السوسيو بنائية. فشنو كنقصدو بهذا الشيء هذا؟ لو ديفلوبمون، دونك كخلاصة لهذا الشيء، لو ديفلوبمون دي كومبيتونس اي او سونتر دو لا تيوري سوسيو كونستركتيفيست، يعني النظريه او السوسيو بنائيه هي بحال بغينا نقولوا المرجع النظري للمقاربه بالكفايات، او لا المقاربه بالكفايات او تنميه الكفايات. شنو هو واحد الاليه اللي اجرات النظريه السوسيو بنائيه. كيفاش؟ enseigner tout en remettant en question l'idée selon laquelle les apprentissages sont directement issus de la confrontation d'un système cognitif isolé, c'est-à-dire celui de l'élève, et d'un savoir savant, l'exposé par l'enseignant ou construit à partir d'un travail individuel de l'élève. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire فاش كنديروا هذيك العمليه التدريس كتوضع بعين الامام، يعني فاش كيكون المدرس تيدرس راه تياخذ بعين الاعتبار المجموعه، ولا فاش كيكون الاستاذ تيدرس، او فاش كيكون تيخطط، او فاش كيكون تيقوم، يعني pendant les actions d'enseignement، يعني la planification ولا la gestion ولا l'évaluation. Il faut tenir compte l'idée selon laquelle يعني الفكره اللي تتقول لنا بان التعلمات خصنا ناخذوا كاساسيات، خصنا ناخذوا بعين الاعتبار الفكره اللي كتقول لنا بان التعلمات sont directement issus de la confrontation d'un système cognitif. يعني شنو؟ يعني وكيفاش كيجي التعلم؟ هو نتيجه واحد الاصطدام الا بغينا نقولوا ديال النظام المعرفي للتلميذ، يعني ديال المعارف ديال التلميذ، et d'un savoir savant مع المعارف مثلا exposé par l'enseignant، اولا مع واحد التعلمات جديده. اذا هنا on parle de mot confrontation d'un système cognitif، بمعنى هذيك المعارف اللي عند المتعلم كتواجه مع معارف جديده، تقدر تكون ديال الاستاذ، تقدر تكون ديال احد يعني التلاميذ. اذا هنا on parle donc d'une confrontation, c'est-à-dire d'un conflit. Donc l'idée de conflit est soulignée، يعني هنا غنبداو نركزوا على مصطلح ديال الصراع. comme donc هنا le conflit est considéré comme le catalyseur d'apprentissage، بحال مثلا فاش كيطرح lorsque l'enseignant pose une question les apprenants commencent à donner des réponses. Parfois, on trouve que, ou bien dans la plupart des fois, on trouve que ces réponses, ou bien les réactions des apprenants sont différentes. L'un répond par une phrase, l'autre répond par un mot, l'autre répond par un exemple, ainsi de suite. Donc, parfois, ces réponses, elles sont contradictoires, ou bien يعني ما تيتماشوش مع بعضياتهم. Alors, les enfants, bien les élèves, ils vont comment, bien les apprenants, ils vont commencer à يعني argumenter ces réponses. يعني واحد فيهم غيبدا، كل واحد فيهم غيبدا
يبرر ويأكد ويبغي يبين على الصحة ديال الأفكار ديالو. إذا السي هنا في هذه العملية، أثناء هذه العملية كتوقع واحد المجموعة من التفاعلات الذهنية مع هاد الوقائع. دونك اون بارل دان كونفلي، واحد الصراع سوسيو معرفي. معرفي يعني صراع يخص المعرفة، والسوسيال يعني ما بين واحد المجموعة من المكونات ديال القسم او ما بين جماعة القسم. مي ici le conflit a lieu à un autre. دونك هنا من قبل كان كيكون لو كونفلي ما بين شكون وشكين، ما بين المتعلم والمعرفة. مفهوم؟ ما بين المتعلم والمعرفة، يعني كان لو سيجي مع كيلكو شوز كي فيزيك. ولكن دابا ما بقاتش المشكل ما بين المتعلم والمعرفة، ولكن في هذه النظريه البنائيه، ولا باش تحقق لنا النظريه البنائيه تيخص يكون عندنا اولا تيخصنا نبنيو واحد لي كونفلي اونتر لي زابرونون. بمعنى تنعطيهم واحد الوضعيه ديداكتيكيه ولا وضعيه الانطلاق. هذيك الوضعيه تستفز، هذيك لا سيتياسيون بروبليم تستفز البنيات الذهنيه ديالهم، وبلا وضعيه ديداكتيكيه تستفز البنيات الذهنيه ديالهم. ils vont tirer des réponses، ils vont réagir، يبداو يتفاعلوا. كيفاش غادي يتفاعلوا؟ دونك غادي يطرحوا واحد الاجوبه. هذيك الاجوبه تختلف باختلاف لا بيرسيبسيون ديال كل واحد فيهم، باختلاف الادراك ديال كل واحد فيهم للمعارف السابقه. اذا هنا اون بارل دين كونفلي سوسيو كوغنيتيف، غنهضروا على واحد الصراع سوسيو معرفي اللي قلنا هو ناتج عن ماذا؟ دونك لي اسسي دو كوا دو لا كونفرونطاسيون دو بوين دو في، واحد التجابه كونفرونطاسيون، واحد التجابه ولا تواجه اولا تعارض ديال لو بوين دو في في وجهات النظر. ابرونتيساج اون بير. دونك وقتاش غيكون تجابه في وجهات النظر؟ لوغسكيل يا ان ابرونتيساج باغ بير، يعني ماشي كان واحد كل واحد كيتعلم بوحدو او هذا. دونك هنا شنو الدور ديال هاد l'apprentissage par pair؟ Le rôle des interactions humaines dans la construction des connaissances et dans le développement cognitif est désormais bien établi. يعني شنو؟ quel que soit avec pair ou avec des adultes، les interactions se trouvent à l'origine de progrès cognitifs pour l'enfant. Donc عندنا واحد l'apprenant quel que soit en primaire, en secondaire, en collège ou bien. Donc تيخص ضروري يتعلم dans un groupe، اولا كيتعلم باغ بير. علاش؟ لان هذاك التعلم بواسطه الجماعه اولا من داخل الجماعه هو اللي كيعطينا ان بروغري كونيتيف. وهنايا تنتذكر واحد بزاف النماذج ديال التلاميذ اللي كتلقاه ربما ما تيشاركش، ولكن فاش كيكونوا الاصدقاء ديالو تيناقش، هو غير تيسمع لهذا ويسمع لهذا ويسمع لهذا، ولكن راه ما تيشاركش، هو ما تيهضرش معاهم. غير نهار الفرد كيضرب هو الاول. علاش؟ ماشي حيت نقال ولا شي حاجه، ولكن حيت كيكون هو بنى واحد المعرفه. فاش كانوا صحابو تيتناقشوا بنى هو واحد المجموعه من الافكار واحتفظ بهم. سيلسي servent d'intermédiaire entre la connaissance et l'individu apprenant. Donc que ça soit avec pair ou bien avec les adultes, les interactions هذوك التفاعلات اللي كتكون au niveau de classe, au niveau de groupe de classe est à l'origine du progrès cognitif. يعني هما الاساس في التطور. دونك هنا الدور ديال التفاعلات البشريه في بناء المعرفه هو مهم جدا. دونك هذيك التفاعلات البشريه او التفاعلات بين الافراد بين المتعلمين مهمه جدا، لا ياش للتطور ديال المعرفه. مفهوم؟ للتطور ديال المعرفه. بطبيعه الحال كيخص يكونوا الظروف ديال الحوار انسي سويت. دونك هنا عندنا واحد الشيرشات. الوغ مي شنو كتقول؟ إلا افيرم ديجا اون 1900 يعني 1943 1943 إلا افيرمي كو، يعني كيفاش كتعرف لينا هاد لو برونتيساج بار بير؟
l'interaction entre deux personnes التفاعل ما بين جوج الناس fournit une base pour la construction de la pensée symbolique يعني في بناء التفكير الرمزي الا بغينا نقولوا. الوغ هادوك لي زانتيراكسيون، هادوك التفاعلات ولا النقاش اونتر دو بيرسون كيعطينا واحد القاعده اساسيه لبناء التفكير، يعني الا بغينا نقولوا رمزي. دونك سيتي باردواز ممكن دونك الناس اللي يعني بحال تنقولوا اعترفوا بهاد الافكار او لا اكدوا عليها. يعني كتقول لنا هنا باش نبنيو المعرفه او باش نبنيو العمليه ديال العمليات او باش تكون عندنا واحد العمليات ترميزيه جيده على المستوى الذهني، فتخص لابد ما يكونوا واحد الصراعات او سوسيو معرفيه او لو يكون واحد التبادل ديال الاطراف الحديث بين الشخصين باش يكون تعلم. دونك دو فاسون جينيرال grâce aux chercheurs conduits depuis de plus de 30 ans maintenant, on peut considérer que, ou bien on peut considérer l'interaction sociale et conflictuelle comme structurante et génératrice de nouvelles connaissances. Donc, il dit كارو كاتشي اي مونكي. دونك هنا شنو كيقولوا؟ تيقول لنا واحد النظريه مهمه. شنو هي هي؟ كيقول لك راه راه نقدروا نعتبروا التفاعلات المجتمعيه والصراع يعني والصراعات المعرفيه اللي تتكون هي شنو؟ هي بنيويه، يعني تقوم بفعل البناء. دونك الستركتور تقوم بفعل البناء، وجينيراتريس يعني كتقوم بفعل البناء وكتولد لينا او لا كتنتج لينا شنو؟ كتنتج لينا دي نوفيل كونيسونس. بمعنى مناش غنطلقوا من يعني بغينا نوصلوا لواحد المعرفه جديده، واحد الكفايه جديده، واحد المهارات جديده، واحد الى اخره. شنو كيخصنا نخلقوا واحد الصراع معرفي. دونك لانتراكسيون سوسيال كونفليكتويال، صراع معرفي تفاعلي او التفاعل المجتمعي يعني الا بغينا نترجموه. فهنا فاش كيكون هذا التفاعل كتكون العمليه ديال البناء وديال التوليد، بناء وتوليد الافكار، وبالتالي غادي يخرجوا عندنا افكار جديده. دونك après l'identification des conceptions des apprenants, l'enseignant conçoit des situations de confrontation entre conceptions différentes co-présentes dans la classe, pouvant donner lieu à des conflits socio-cognitifs, car les interactions entre les élèves peuvent être des facteurs d'évolution et de décentration. بمعنى من بعد دونك ابري ليدونتيفيكاسيون دي يعني من بعد ما تنحدوا المفاهيم او التصاميم اللي غادي ندرسوا بها او التصاميم او يعني البنيويه او يعني الافكار اللي عند المتعلم، لونسينيون كونسوا. يعني هنا بحال تنقول لك هذا الملخص ديال هذه الفقره هذه الا بغينا نقولوا هو شنو هو. فاش كنعرف انا كمدرس، فاش كنعرف المحتوى الذهني والتصورات ولي ريبريزونطاسيون اللي كاينين او نيفو سيريبرال ديال لابرونون، شنو كندير؟ وبغيت نبني واحد التعلم جديد، خصني نعرف بعدا التعلمات اللي عنده، شنو عنده، ها الافكار اللي عنده. يعني lorsque je prépare ou bien lorsque je suis en train de préparer un nouvel apprentissage ou bien des nouvelles connaissances, شنو خصني ندير؟ donc je dois chercher des situations de confrontation ما بين شنو ما بين هذاك الشيء اللي كاين في لا كلاس حاليا ولي كونسيبسيون ديفيرونت اللي ديجا كاينين عندنا عند المتعلم في دماغه. مفهوم؟ اذا شنو كنقول له هنا؟ راه كنستغلوا هذا الصراع المعرفي. شنو كنقصدوا به الا بغينا نقولوا او شنو الفهم ديالو الا بغينا نقول؟ ف كناخذ التصورات ديال المتعلم لي كونسيبسيون،
ايدونتيفيها، جو في ليدونتيفيكاسيون، كنحددها ولا كنعرفها ولا كنحدد النوع ديالها او ما شابه، كنحدد هذيك التعثرات فين عنده ولا المشاكل فين عنده، ولا كنحدد الافكار اللي عنده بشكل عام، التصورات اللي عنده الذهنيه حول مفهوم معين. يعني كنشوف لي كونسيبسيون فاس ان كونسيبت دوني. من بعد qu'est-ce que je fais l'enseignant conçoit des situations de confrontation، بمعنى كيصايب اولا كيواجه هاد لي كونسيبسيون اللي عند المتعلم، كيواجههم بواحد الوضعيات جديده. هذيك الوضعيات il va assurer la confrontation، غيخلي التلميذ تدخل في حاله لا توازن entre des conceptions différentes représente dans la classe. يعني هذيك الوضعيه، هذيك الوضعيه ديال الكونفرونطاسيون هي اللي بريزونت دون لا كلاس مع من غتواجه. هذيك الوضعيه اللي بريزونت اون كلاس مع من غتواجه، ما تواجه مع لي كونسيبسيون ديفيرون. علاش قلنا ديفيرونت؟ لان كل تلميذ، عندنا بزاف ديال التلاميذ، كل تلميذ عنده واحد التصور معين. اذا هذوك التلاميذ كاملين تنحاولوا نواجههم بواحد الوضعيه ديداكتيكيه اللي بطبيعه الحال كتكون كتستفز البنيه الذهنيه ديالهم. pouvant donner lieu à des conflits cognitifs. دونك هذا الشيء كامل اللي درنا غادي يؤدي لواحد الصراعات معرفيه الا بغينا نقولوا، ولا سوسيو معرفيه. car ces interactions entre les élèves peuvent être le facteur، يعني هاد التفاعلات ما بين المتعلم كيف ما قلنا هو عامل للتطور اي لا ديسونطراسيون. لا ديسونطراسيون او كيف ما قلنا هي واحد الكاتاليزور. هاد لي كونفلي سوسيو كوغنيتيف سي ان كاتاليزور بور les apprentissages. Donc selon Develay, le conflit qu'un sujet peut vivre avec autrui، يعني الصراع اللي تيقدر يعيش واحد الشخص مع الغير، conflit entre personnes ou bien interpersonnel، يعني ما بين جوج الناس، débouche sur un conflit intrapersonnel. بمعنى شنو هذيك الديبوش و بين لامبوش؟ دونك هنا كيتحول هذاك الصراع بين شخصين كيتحول لصراع يعني اللي كان انتر بيرسونيل بين شخصين، ولا انترا بيرسونيل داخل شخص واحد، يعني الكونفلي دو سوا افيك لو سوا مان et devient moteur de l'apprentissage. يعني حتى فاش كيسالي هذاك النقاش كيعاود الدماغ لا ستركتوراسيون. هذاك النقاش اللي كان ما بين جوج الناس كيرجع يولي ما بين شخص واحد، وكيعاون هذاك الشخص الواحد باش يبني تعلمات جديده. نتابع. دونك سي كوا، شنو كنقصدوا بواحد لو كونفلي سوسيو كوغنيتيف انطلاقا من هذا الشيء كامل اللي قلنا؟ دونك لو كونفلي سوسيو كوغنيتيف est un concept، واحد المفهوم développé dans le champ de la psychologie sociale génétique au début des années 80. يعني شنو؟ يعني هاد المفهوم ديال الصراع السوسيو معرفي هو واحد المفهوم اللي تطور في المنحى البسيكولوجي اولا البسيكولوجيا ديال المجتمع. يعني وكذلك il met en évidence l'influence positive des interactions sociales sur l'apprentissage. وهذا هو اللي تيهمنا هما هاد لي دو لين. بمعنى شنو؟ بمعنى هاد لو كونفلي سوسيو كوغنيتيف كيأثر بوزيتيفمون il influence positivement les interactions sociales sur l'apprentissage. مفهوم؟ كيأثر بشكل ايجابي على اولا ما بين يعني التفاعلات الصفيه ولا التفاعلات المجتمعيه وعمليه التعلم. سي كوا لو كونفلي سوسيو كوغنيتيف؟ شنو كنقصدوا به مره اخرى؟ لابرونتيساج اونتر بير كيف ما هضرنا عليه بوتيتر سيبيريور سو سيغتان كونديسيون à l'apprentissage seul ou face à un formateur, car il s'agit de confrontation de points de vue générant la remise en cause de la représentation et par conséquence l'émergence de connaissances nouvelles. Donc il invite les formateurs il invite les formateurs à favoriser les apprentissages coopératifs. Donc هنا شنو تنبغيو نقولوا؟ هذاك التعلم entre pairs يعني ما بين جوج مثلا peut être supérieur
sous certaines conditions à l'apprentissage seul ou face à un formateur. علاش دونك هنا كنقولوا بانه يقدر يكون متعالي او لا عالي على يعني الظروف، على بعض الشروط الا بغينا نقولوا ديال التعلم في مواجهه واحد المكون او لا واحد الكونسيبت جديد. علاش؟ لانه كيتبناو عندنا واحد لي كونفرونطاسيون دو بوين دو في générant la remise en cause de la représentation. بمعنى بحال كاين بعض الاحيان هذوك لي سوسيو لي غوفلي او بيان لي كونفلي سوسيو كونيتيف كيرجعونا باش نناقشوا هذوك، يعني كيرجعوا الشخص او الفرد من داخل الجماعه الا كان بوحدو، كيرجعوه باش تيبقى يدور وتيرجع للافكار اللي كانوا عنده قبل ويعاود يشوف فيهم في حين انه خصو يواجههم بالافكار الجديده. الوغ هنا كيجي لو رول ديال لابرونتيساج باغ بير او بيان باغ كوبيراتيف، دونك هنا بالتعاون او لا بلعب الادوار او ما شابه. علاش؟ لانه كيغني هذاك لو كونفلي سوسيو كوغنيتيف، تيغني هذيك لي ديسكسيون اللي تيكون ما بين لو سوجي اي لوتر سوجي، اي باغ كونسيكونس اون اورا ديفلوبمون ديز ابرونتيساج. دونك هذه يعني هذا الباراغراف دونك ا رولير، دونك خصكم تقراوها بواحد التأني باش تفهموا يعني المغزى منها. لو كونفلي سوسيو كوغنيتيف est défini par trois mener et perdre donc de clairement comme in quoi. donc هذاك الصراع المعرفي كيعرفوه واحد المجموعه من الباحثين على انه شنو c'est une situation d'interaction sociale faisant coexister en même temps deux contrastes deux centrations opposées. يعني شنو؟ جوج واحد الحوايج مركزيين متعارضين بيناتهم، لا كويكزيستونس يعني تيتواجدوا في نفس الوقت. مفهوم؟ هاد الوضع اذا هاد الصراع السوسيو معرفي هي وضعيه تفاعل مجتمعي فيزون كويكزيستي، يعني وكتستلزم الا بغينا نقولوا en même temps deux centrations opposées mettant l'enfant dans un conflit de nature tant sociale que cognitive. يعني سوسيو كونيتيف بمعنى هذاك التلميذ او هذاك المتعلم غيدخل الصراع مع متعلم اخر، ماشي مع معرفه او مع واحد التقنيه، او كيدخل في صراع مع متعلم اخر. اي دون لا ريزوليسيون باش يحلوا واحد المشكل او لا باش يواجهوا هذيك لا سيتوياسيون. اي دون لا ريزوليسيون كونسيست ا intégrer partiellement ou totalement la centration opposée pour permettre le développement vers un équilibre supérieur. Un équilibre supérieur. Un équilibre supérieur. شنو تنقول له؟ شنو كنقصدوا بها؟ كنقصدوا بان التلميذ قبل ما يواجه التعلمات وفاش كانوا عنده غير التمثلات او عنده افكار سابقه حول واحد الموضوع اكس، فهنا كان هو في ليكيليبر. فاش كنواجهوا بواحد لا سيتياسيون اللي غتكون فيها هاد الانتراكسيون وغتخلق لنا واحد الصراع معرفي، كيدخل في ليطا ديال لو ديزيكيليبر. مفهوم؟ ولكن فاش كتوصل لا ريزوليسيون ديال البروبليم وكيوصلوا لحل المشكل الى اخره، كنرجعوا لواحد ليطا ديكيليبر. ولكن هاد ليطا ديكيليبر، واحد الحاله التوازن، ماشي هي الحاله التوازن الاولى، سي ان نيفو او بيان سي ان ايطا ديكيليبر سوبيريور، يعني واحد الحاله ديال التوازن كبيره. لان المعرفه اللي ولات عنده من بعد ما طرا صراع معرفي ومن بعد ما واجهنا بواحد الوضعيه جديده، ماشي هي نفس المعرفه اللي كانت عنده قبل، بالتالي راها تطورات. سي بور سولا اون بارل دان ايكيليبر، واحد التوازن ولكن جديد او واحد التوازن عالي. Donc, on parle alors de conflit socio-cognitif ou bien comme abréviation CSC, car il y a conflit, كاين صراع ou bien كاين échange entre deux personnes, c'est-à-dire social. Donc, entre deux personnes, ما بين جوج ديال الاشخاص، انسان بشر، دونك سوسيال. conflit social، دونك هو تواصل او تفاعل او تبادل الافكار ما بين جوج الافراد، سميناه هنا ولا سموه هنا conflit socio cognitif. Et qu'au final, cet échange produit une évolution de la pensée ou de la connaissance. بمعنى راه باش نسميوه فريمون ان كونفلي سوسيو كونيتيف، كيخصو
وفينال دو سيت ايشونج يعني في النهايه ديال هاد التبادلات او ديال هاد الصراع هذا خاص ضروري تكون عندنا لا برودكسيون دي نيفوليسيون. كيخص يكون عندنا تنتج عندي واحد التطور ديال التفكير و ديال المعرفه، بان تزادت عندي شي حاجه في التقنيه ولا في المهاره اولا تزادت عندي واحد المعرفه، واحد لا كونيسونس. مفهوم؟ اذا واحد الكونفلي سوسيو كونيتيف، باش نسميوه سوسيو كونيتيف كيخصو مثلا اللي بغينا نقولوا جوج ديال الشروط. اولا ايشونج entre deux personnes. ثانيا la production d'une évolution de la pensée ou bien de la connaissance. دونك هكا باش نحاصروا المصطلح ديال لو كونفلي سوسيو كونيتيف. دونك كومون فونكسيون ان كونفلي سوسيو كونيتيف، كيفاش كيشتغل هذا لو كونفلي سوسيو كونيتيف. دونك faites attention s'il vous plaît. Face à un problème ou une question, chaque groupe de personnes a eu ou bien a au démarrage une représentation qui lui est propre du problème ou de la question. بمعنى شنو؟ بمعنى مجرد ما كنحطوا للمتعلم واحد الوضعيه مشكله اولا واحد المشكل اولا واحد لا كيستيون، دونك فاس à un problème ou bien une question, chaque membre de groupe، كل واحد في هذيك المجموعه ديال التلاميذ de personnes a au démarrage d'une représentation. مجرد ما كيشوف هذاك لو بروبليم ولا هذاك لا كيستيون كتديماري عنده، كتبدا عنده واحد العمليه ديال التمثيل الذهني تتحرك. ديالاش هاد العمليه ديال التمثيل؟ كي لوي بروبر ديالو خاصه به، لوي بروبر خاصه به du problème ou de la question. بمعنى شنو؟ بمعنى هذيك المصطلحات اولا لي كونسيبت اللي كيشوفهم في هاد لو بروبليم وفي هاد لا كيستيون ديجا عرف عليهم شي حاجه. اذا فاش كيشوف لا كيستيون اولا فاش كيشوف هاد لو بروبليم يعني دماغو بشكل مباشر كيمشي للتمثلات ولي كونسيبسيون والافكار اللي عنده اون غولاسيون مع هاد لو بروبليم اولا مع هاد لا كيستيون. مفهوم؟ دونك هنا شنو تيوقع او نيفو سيريبرال؟ étant dans une situation d'échange et de communication entre eux, chacun peut émettre des idées. يعني مادام انهم في وضعيه، دابا راح نتهضروا على واحد الجماعه ديال القسم، مادام هاد الجماعه الوضعيه وجماعه القسم في وضعيه تبادل وفي وضعيه تواصل فيما بينهم، يعني مادام هاد التلاميذ دونك ils sont en situation d'échange، في الوضعيه ديال تبادل الافكار وتبادل المعارف وتبادل الاجوبه وتبادل الاسئله الى اخره. اي دونك dans une communication تيتفاهلوا بيناتهم. chacun peut émettre، دونك كل واحد فيهم كيقدر يطرح لي زيدي الافكار ديالو، propose sa vision، هذوك الافكار اللي كيطرحوا لا فيزيون ديالو، كيطرحوا وجهه النظر ديالو للمشكل. مفهوم؟ ce partage de points de vue amène chacun à faire évoluer sa يعني هاد العمليه ديال التبادل الافكار كتخلي كل واحد فيهم يطور التمثلات ديالو دو ديبار، يعني هذوك التمثلات اللي كيهضر عليهم هو من الاول او اللي خلاوه يقول اول حاجه et aboutir à une représentation nouvelle. c'est-à-dire l'apprentissage هو كنحيدوا واحد التمثلات قديمه وكنديروا تمثلات جديده. هذيك التمثلات الجديده او كور دو طون ولا فاش غيتزاد غيمشي التلميذ مستوى لاخر، دونك غادي تولي عنده تمثلات يعني اللي هي جديده كاع. دونك هنايا نتابع quels sont les effets des conflits socio-cognitifs. شنو هما الاثار ديال الصراعات السوسيو معرفيه. Les conflits accélèrent la plupart du temps l'apprentissage ou le changement de point de vue de trois raisons essentielles.
يعني شنو؟ فاش تطرح السؤال مثلا على التلاميذ، ما تخليش النقاش بينك وبين تلميذ واحد اولا بينك وبين جوج تلاميذ، ولكن حاول باش تطرح السؤال على الجميع. علاش؟ لانك غتلقى واحد المجموعه من الاجابات، مفهوم؟ وهذيك المجموعه من الاجابات راه وحده مبنيه على الاخرى، دونك كيهضر الاول، كيهضر الثاني، كيهضر الثالث الى اخره، مفهوم؟ alors il permet à l'apprenant une décentration par rapport à ce point de vue de départ. يعني la conception initiale. بمعنى شنو كنقصدوا بهاد لا ديسونتراسيون؟ بمعنى كيكون هو كيعتقد بانه التلميذ كيكون بانه تيعتقد عنده هو المعرفه الصحيحه، ولكن ابخي لي كونفلي سوسيو كونيتيف ما كيحيد هذيك الافكار اللي عنده وكياخذ افكار جديده، وبالتالي هنا ما تيبقاش يعني سونتراسيون، ما كتكونش يعني هو معتمد غير على الافكار ديالو، ولكن حتى منفتح على الافكار ديال صحابه. Quels sont les effets toujours des complexes? Donc elle permet de recueillir et accepter les informations et les idées nouvelles. Donc كيخلينا نستقبلوا افكار جديده ومعلومات جديده. il renforce l'implication. بحال مثلا تنتناقش دابا انا وشي واحد، تنهضروا تنتبادلوا واحد الموضوع معين، انا عندي واحد المجموعه ديال الافكار وهو واحد عنده واحد المجموعه ديال الافكار، هو تيقول فكره وانا تنقول فكره، هو تياخذ الافكار ديالي وانا تاخذ الفكره ديالو. نقدر نقول انا شي فكره يكون هو عارفها ما غياخذهاش لانه ديجا عارفها، غيقول لي مثلا راه كنتفق معاك ولكن الى اخره. دونك هاد لي زانتراكسيون il renforce l'implication et la motivation. وهنا دونك يا اما تنقدروا نحصلوا على معلومات جديده وافكار جديده، يا اما تنقويو يعني لا موتيفاسيون ولا لامبليكاسيون ديال الجروب. دونك لي conflits socio-cognitifs est particulièrement important pour résoudre des tâches complexes. يعني هاد الصراعات المعرفيه ضروري دابا ملي فهمنا شنو خص تعتبروه ضروري، il est très important pour résoudre des problèmes ou bien des tâches très complexes. يعني هما ضروريين باش نديروا واحد لي tâches qui sont très complexes. Donc la résolution de problèmes complexes ou la gestion de projets, les tests, les connaissances, les études de cas ou bien des projets les projets d'études. Alors نشوف شحال من ديابو باقي بالضبط. فوالا الوغ دونك هنايا داكور. دونك هنايا اون كونتيني. دونك هنا هاد les conflits socio-cognitifs, donc il permet l'apparition des compétences de base comme le langage. هادي كتعطينا الظهور ديال واحد لي كومبيتونس ترانسفيرسال او بيان واحد المهارات اللي هي مستعرضه الا بغينا نقولوا، اولا مهارات اللي هي قاعديه هما مثلا مهارات اللغه. دونك كتقدر تبان لينا من هاد لي كونفلي سوسيو كونيتيف لا ريغولاسيون دي امبليسيون، لا كونسيونس en soi ou encore la coordination, les propres actions de l'apprenant à celle des autres. يعني تنسق مثلا هذيك الافكار ديالو اولا هذوك les actions ديالو مع les autres. il favorise l'acquisition de certains processus d'apprentissage. donc هادشي هاد الكونفلي سوسيو كونيتيف هاد الحوايج اللي كيحاول. par ailleurs في المقابل les conflits socio-cognitifs a deux effets secondaires positifs. جوج المفاعل او ليفي سكوندير او لا المفعول الثانوي، يعني شي حوايج اللي هي ثانويه اللي كيديرهم ولكن ايجابيين. il favorise l'apprentissage des compétences sociales، الكفايات الاجتماعيه بحال écoute active. دونك التلميذ كيولي داير لاتونسيون مع هذاك اللي تيتكلم،
كيولي امباتي وكتولي عنده لارغيومونطاسيون وما تيبقاش يهضر من الفراغات. دونك هادشي كيتربى فيه اولا كيولي عنده من بعد هاد لي سوسيو كوغنيتيف. il renforce le sentiment d'efficacité personnelle. بمعنى فاش كيكون تيتناقش وتيطرح واحد الفكره وكيولي يسمع بان الاصدقاء ديالو ولاو كيستعملوا هذيك الفكره ديالو، دونك هنا كيولي عنده واحد الشعور بالفعاليه الشخصيه ديالو، يعني كيولي يحس بان الشخصيه ديالو راه عندها واحد الدور داخل الجماعه الخاص. دونك بليزيور اون ا بلي دو شانس يغيب، يعني اللي بزاف الناس ما تيقدروش يوصلوا لهاد المساله هذه. دونك دي كونفلي سوسيو كوغنيتيف على لابرونتيساج كومبارت، يعني من الصراع المعرفي للصراع ولا التعلم التعاون. دونك les conflits socio-cognitifs est un concept majeur pour les formateurs et l'invite à repenser la relation pédagogique. Former, ce n'est pas transmettre des connaissances d'un sachant vers un apprenant. يعني le modèle de la salle de classe, c'est créer des conditions pour que les apprenants apprennent ensemble entre eux sous l'impulsion du formateur. بمعنى هاد العمليه ديال التعلم التعاوني لا باز ديالها الا بغينا نقولوا هو الصراع المعرفي. علاش؟ لان مثلا خديت واحد الجماعه ديال الناس كبار وحطيت لهم واحد لو سيجي، واش غيبقاو يشوفوا فيه مثقفين ولا غادي يبقى يتحط لهم غير السيجي تقدر بلا كونسين غيخرجوا لك العجب من هذاك السيجي. بمعنى شنو؟ دونك ils ont créé des conditions pour que les apprenants، يعني شنو؟ يعني هذاك لي كونفلي سوسيو كوغنيتيف، هذاك الصراع المعرفي غيخلي لينا اولا غيوفر لنا واحد الشروط واحد الظروف اللي غتخلي المتعلمين يتعلموا بشكل جماعي وفيما بينهم وتحت تاثير هذاك المؤثر ديالهم. دونك هنا كاين كونديسيون بور فافوري. دونك شنو هما مثلا الشروط اللي غتخلينا او اللي غيتعاون باش يكون عندنا لو كونفلي سوسيو كوغنيتيف مزيان؟ الوغ لا كومبوزيسيون دي جروب دو بير دوا être particulièrement soignée. بمعنى كيخصني نعالج المجموعات اللي غيكون عندي في القسم. Les groupes au niveau de compétences hétérogènes sont très efficaces. Yani, les moins sachants apprenant des les plus sachants et les plus sachants. Donc, apprenant en faisant l'effort d'explication au moins sachant. بمعنى هنايا شنو؟ بمعنى أنا تيخصني ندير واحد لو ترياج ديال هذوك لي زابرونون اللي غيخلي الجماعه ديال القسم او الجماعه ديال اللي غدير هذيك الكونفلي سوسيو كوغنيتيف تكون عندها واحد الفاعليه ولا تكون. دوزيام كونديسيون ان كليما فافورابل à l'échange et à la communication entre pairs. بمعنى يكون عندي واحد الجو ملائم، واحد الظروف ملائمه للنقاش بين فردين انطلاقا من وضعيه الجلوس ديالهم الى يعني طريقه تبادل الافكار اللي بغينا نقولوا. دونك هاد العمليه est indispensable pour faire émerger les conflits socio-cognitifs. علاش؟ les apprenants doivent apprendre dans un climat de confiance. خاصهم يكونوا تايقين في بعضياتهم بمعنى وحاسين بالامن، يعني تايقين فيك حتى انت كاستاذ، لانه مثلا فاش غتخلق لهم واحد لو كونفلي سوسيو كوغنيتيف راك ديجا كتضمن لهم بان ما يتعرضش مثلا شي واحد الاستهزاء او التنمر او ما شابه الى جاوب شي جواب خاطئ. دونك كيخصو ان كليما دو كونفيونس، كاين واحد المناخ ديال الثقه اي بروندر بليزير دو كوبيري، ويكون عندهم واحد اللي بغينا نقولوا لو بليزير في هذيك لا كوبيراسيون، في هذيك التعاون فيما بينهم. لوغ فيكسي دي شالونج اونتر ايكيب، ونديروا مثلا واحد المسابقات بين المجموعات peut-être pertinent، تكون هذه العمليه كذلك تكون فعاله، ولكن l'esprit de la compétition à l'intérieur de chaque groupe est à éviter. يعني ما صعيب شويه نديروا المساله ديال هذيك المسابقات بيناتهم. علاش؟ لان هذا الشيء كيقدر يترجم في هذيك الجماعات الصغيره على شكل صراعات بين افراد هذيك الجماعه الصغيره، وحنا ما بغيناش يكونوا صراعات
يعني الهدف منها هو الوصول للقمه او ما شابه، ولكن حنا بغينا الصراعات يتبنى منها التعلم. دونك هذيك لي كومبيتيسيون à l'intérieur de chaque groupe، ماشي ما بين لي جروب، à l'intérieur de chaque groupe. دونك ما خصهاش تكون لي بريغوكي، هذيك المكتسبات السابقه à la fois cognitif et social sont également à prendre en compte. بمعنى كاين واحد المكتسبات ذهنيه ولا معرفيه ومكتسبات مجتمعيه، يعني تتعلم من المجتمع ديالو، يتعلم من القسم ديالو، يتعلم من الاستقرار. دونك هادشي كيخصنا ناخذوه بعين الاعتبار. لي زابرونون دوافون ميتريزي دي كومبيتونس، بحالاش كيخصهم يتعلموا واحد الكفايات، بحالاش ديال لا كومونيكاسيون، l'argumentation, la formalisation, afin de tirer les meilleurs profits des apprentissages coopératifs. يعني تلميذ باش يستافد من هذوك لي كونفلي سوسيو كونيتيف او لا لي زابرونتيساج كوبيراتيف، تيخص ديجا يكون عنده واحد لي كومبيتونس ديال لا كومونيكاسيون باش يعرف كيفاش يتواصل مع صحابه، ديال لارغيومونطاسيون واحد الكفايه ديال التعديل او التبرير او ما شابه باش يعرف يقنع صحابه، وديال لا فورماليزاسيون يعني باش يعرف يصايب افكار وينسج واحد الافكار ويطرحها على الاصدقاء ديالو. دونك il peut être également pertinent de les amener tirer les leçons de leur expérience de travaux de ce groupe. يعني خصهم حتى ياخذوا حتى افكار من العمل ديالهم داخل، او يستافدوا من هذاك الشيء اللي كيطرى داخل المجموعات الصغيره ديالهم. Donc les interactions entre apprenants، تفاعلات ما بين المتعلمين doivent être relativement intenses، كيخصها تكون كثيره واش يعني بزاف بنسبه كبيره pour qu'il y ait réellement régulation de conflits socio-cognitifs. مفهوم؟ باش الا كانت هذيك التفاعلات ضعيفه راه ما تيكونش واحد المعالجه حقيقيه للصراعات المعرفيه الى اخره. et non pas seulement en accord de façade، يعني ما يكونش غير واحد اللي تيعطي الافكار والاخرين فقط غيستمعوا. دونك هادشي ما كيبينش بانه كاينه واحد لا ريغولاسيون غولاسيونال. سي بوركوا لونسينيون، هادشي علاش يعني l'enseignant insiste sur les enjeux de la tâche à réaliser et à créer les conditions. يعني شنو؟ يعني هادشي كامل علاش كنقول بان الاستاذ راه كيخصو ياكد على هادوك لي طاش اللي كيعطي للتلاميذ ديالو، هذاك الشيء اللي كيعطي خصو ياكد عليه، ولكن قبل ما ياكد عليه خصو يوجد له لي كونديسيون، خصو يوجد لي كونديسيون ديال الزمان، المكان، لي مويان ماتيريال، d'un véritable échange entre les apprenants. Donc ce qu'il faut noter bien, quand on utilise le conflit socio-cognitif essentiellement pour des apprentissages complexes، يعني كنستعملوا الصراعات المعرفي في التعليمات او التعلمات المركبه. il existe même des conflits qui conduisent à un blocage، حيت بعض الصراعات المعرفيه ما غتديناش لواحد لابرونتيساج، ولكن غتدينا لواحد لو بلوكاج كي برودوي ان ايفي دو فيرميتور، بمعنى كنوصلوا لواحد الحل، واحد الباب مسدود. بمعنى هاد لي كونفلي سوسيو كونيتيف ماشي في اي تعلم تيخصنا نديروهم، سولمون dans les apprentissages complexes. Les compétences préalables au conflit socio-cognitif، يعني قبل ما نديرو هاد لي كونفلي سوسيو كونيتيف تيخص يكون واحد لي كومبيتونس اولا كيكونوا واحد الكفايات. s'il peut favoriser ou bien s'il peut favoriser des progrès cognitifs, le conflit socio-cognitif nécessite tout de même certains prérequis. يعني باش تفافوريزي، باش تطور المعرفه، هذاك الصراع المعرفي اللي غدير باش تطور المعرفه كيخصو واحد المجموعه من المكتسبات السابقه. ما يمكنش واحد ما عندوش مكتسبات سابقه وغيجي يتناقش اولا غيدير صراع معرفي مع واحد ما عندوش. مفهوم؟
tant au niveau social qu'au niveau cognitif، لا في المستوى الاجتماعي ولا في المستوى المعرفي، باش تكون efficace، باش يكون هاد لي conflits socio-cognitifs efficace كيخص لي prérequis باش يكون من بعد واحد لو بروغري ديال التطور ديال دونك لي كومبيتونس في على الكونفلي. دونك شنو كنقصدوا بهم هنا؟ استيم ان سيتوياسيون دانتراكسيون، كنقصدوا بها واحد الوضعيه التفاعل بحال lorsqu'il implique divers savoirs et savoir-faire de registres de la communication et notamment la capacité à apprendre les états mentaux de son partenaire. Donc شنو هما les impacts ou bien شنو هو l'impact ديال le conflit socio-cognitif. Donc il favorise le développement de nombreuses compétences. Le conflit ou le صراع المعرفي, le conflit socio-cognitif, il permet le développement de nombreuses compétences, hein? Ou bien il favorise dans des domaines très variés, مجالات مختلفة. Il influe sur le développement et certaines fonctions cognitives, mais également sur les compétences sociales. يعني كيأثر لي على النمو ديال بعض البنيات المعرفية ولا واحد ديال الوظائف المعرفية وكذلك الكفايات الاجتماعية. إذا هنا كيسالي هذا الفيديو ديالنا. نلتقي في فيديو آخر والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.